اذا يخيروني ناكل كاطو واحد حياتي كاملة راح نخير هذا وما نخممش زوج مرات. مثلثات السنيكرز اللي ما يكلفش خلاص ويقطع قريب 50 حبه، يجي يتعلك ويقرمش، غير خبيوه للعيد. نخلط 180 غرام زبدة طرية مع 3 مغارف كبار كاوكاو، زوج مغارف كبار sucre glace، مغرف كبيرة كاكاو. نخلطهم شوية ونزيد حبه بيض مع la vanille ونكمل نحرك، ومن بعد نزيد زوج مغارف كبار نشا مع مغرف صغيرة خميره الحلويات ونجمع بالفرينه. هذا مكان نجمع العجين بلا ما نعجنو، العجين يكون طري كيما تاع الصابلي عادي، ونروح نفتحوه بين deux papiers cuisson على سمك يكون متوسط ونطبعوه على شكل مثلثات، وتقدروا ديروا الشكل اللي تحبوه. المهم نحطوه في بلاطو وندخلو يطيب على 180 درجه حتى يتحمر، وما بقى لي غير نعمرو. هنا عندي كراميل عادي، درت طبقه صغيرة ولصقت كل حبه مع اختها. ونجي للبنه الكبيرة واللي هي هاد ال crunchy chocolat caramel تاع غوستو، بزاف بنين، البنه كاملة راهي فيه. علبة كيما هكا تخرج لكم اكثر من 50 حبه. عندي كاوكاو كنت حمصته شوية زياده، نحط ال crunchy اللي سخنته شوية ونلصق فيه نصاص الكاوكاو على ظهرهم، ومن بعد نقلاصيهم ب chocolat au lait اللي درت لها شوية زيت، وشوفوا الجمال. هنايا التزيين خيرت ندير ورقة صغيرة تاع ذهب في الوسط، نتوما تقدروا ما ديروش ولا كي تجيو تاكلوه تنحيوها. المهم لازم تجربوه، وهذا ما كان.